البنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. Je sais ما كيبان لكم تقريبا والو، يلا فقت الصباح هذا ما شعلتش les éclairages حيت كما شفتوا في le titre c'est un vlog. اليوم غنديكم معايا تكتشفوا معايا شنو كندير في une journée اللي عادية فاش كنكون غادا نقرا في l'école et tout، شنو كندير les activités. دابا يلا فقت، عندي un cours، غادي نبدا les cours مع 10:30، عندي اول cours. فقت دابا هادي 8، عاد نمشي نفطر نشوف واش عندي شي كاع نفطر ولا لا، و نوجد راسي. Donc voilà، نتمنى تعجبكم هاد la vidéo. Si vous êtes intéressés بقاو معايا، ما ديوش على الشكاكه. Voilà، جيت الكوزينة هنا، وقيلا je كنبان واضحة شويه، المهم ماشي بزاف. سخنت جوج ديال les croissants، غنفطر صافي واحد كاس القهوة وغنوجد راسي وغادي نعاود نفيلمي لكم حتى نخرج، حيت هنايا apparemment la luminosité عندي في الدار ناقصه، لما غنشعلش les éclairages ما كيبان vraiment والو. Du coup فاش نلبس حوايجي ونوجد نعاود نصور لكم فاش نكون كنساين البوس. يلا خرجت دابا كنساين le bus. هذا هو ال look اللي درت، j'ai mis des fards à paupières gris avec واحد ال rouge à lèvres Kiko اللي كيشبه بزاف الغبال، ولبست un pull ديال سيليو مع je sais pas واش كيبانو لكم سبرديله عادية confortable، حيت je pense مور les cours غادي نمشي ندير des courses، du coup je préfère نلبس شي حاجة اللي نكون مرتاحة فيها. Voilà، non مازال ما جايش البوس. وصلت كيما كتشوفوا كاينه la verdure partout، الصراحة زوين هنايا بزاف. دابا انا غندخل l'amphi، عندي واحد TP، j'ai hâte باش ندخل حيت ما عرفتش شنو غنديرو في هاد la matière. عرفتي يديا vraiment جامدين، عرفتي كاين واحد الكز وما درتش حتى ما درتش les gants لا والو. Bon je sais pas واش c'est possible. Attends بعدا نوريكم، ما عرفتش كيبان لكم، كيبان ال parking ديال l'école، بلاتي تنقرب ونصور لكم. Bon قلت لكم انا غندخل l'amphi، je sais pas واش نقدر نصور لكم شي حاجة تما اللي كانت عامرة، ما غاديش نصور حتى شي حاجة. Mais bon الا لقيت كي ندير غادي نصور لكم، mais avant غنوريكم l'école كي دايرة على برا ونتلاقاو في الغدا. خرجت من ال cours، بغيت نمشي نتغدى، قلبت على هذاك ال porte-cartes ديالي ما لقيتوش، j'ai failli faire tomber في le bus واقيلا. خاصني du coup نمشي دابا la banque باش ندير opposition la carte قبل ما يخدم بها شي واحد. De toute façon ما كانش عندي شي حاجة مهمة في العشية، désolée هنا الظلام غادي نرجع. غادي ندير لكم واحد petit aperçu ديال l'école كي دايرة من الداخل، ونتلاقاو من بعد في l'après-midi مور ما ندوز la banque وداكشي ونقدر المسائل. كنساين نزيد bon نمشي نحل هذاك المشكل في la banque، ومن بعد وقيلا غندوز ندير les courses، من بعد ندوز ندير les courses وصافي غنديكم معايا باش تشوفوا شنو تقديت في ال supermarché. rouge à lèvres حيت كليت واحد الساندويتش قبل ما نجي ندخل ندير les courses. دابا خديت كاع داكشي اللي خاصني. غنوريكم vite fait شنو خديت. En gros خديت شي حوايج خاصني في الدار وداكشي اللي كيخاص pour le quotidien. Attendez نوريكم. Voilà، خديت شوية ديال Activia، les pâtes، fromage ضروري، شيدا. خديت هاد le gel douche، déjà كنت وريتو لكم هذا ديال Cottage، وخديت واحد الشامبوان. Et voilà. هاني رجعت كما كتشوفوا démaquillée، غسلت وجهي، درت démaquillant، درت mes crèmes hydratantes et tout. دابا يلاه جمعت واحد الروينه كانت عندي في الكوزينة وصايبت ما ناكل، صايبت العشاء، صايبت des pâtes au cheddar وصايبت un petit jus. غادي نوريكم. Voilà، باقي كيطلع منهم البخار. غادي ناكلهم مع هاد الفرomage. كيعجبني هاد le gouda بالكمون، بنين vraiment بزاف، احسن الصراحه. اكثر حاجة زوينة في فرنسا هي ال fromage، j'adore. وصايبت واحد le jus ديال l'avocat عادي بالحليب. غادي نتعشى وبغيت نجلس نهضر معكم شي شوية قبل ما نسالي ال vlog. غنتعشى قبل ما يبرد وغادي نرجع نعاود نهضر معكم. Voilà les filles، يلاه كليت تعشيت. Je pense كتسمعوا شي صوت غير ديال la télé شاعله National Geographic و تحشيت. يلاه تحشيت الفراش. بغيت نقرا شي شوية قبل ما ننعس، mais avant بغيت نوريكم واحد les produits وصلوني اليوم. مازال pardon، وقيلا ما كنتش شاده le plan مزيان. مازال ما جربتهمش مزيان، mais bon قلت نوريهم لكم parce que ça fait partie d'aujourd'hui. وصلني هاد le coffret هذا ديال la marque Merci Handy. ما عرفتش واش كتعرفوها ولا لا. فيه une petite trousse وفيه 3 gels antibactériens. هذا داروه en collaboration مع واحد ثلاثة ديال ال youtubeuses. هذا ديال Enjoy Phoenix، وهذا ديال Elsa Makeup، وهذا ديال كلارا. الصراحة ريحتهم ما بيهاش. جربت هاد les deux ديال إلزا وديال كلارا. هذا د إلزا ما بيهش، mais هذا د كلارا جاني شوية فيه ريحه بحال ديال الرجال. وصيفطوا ليا ثلاثة واحد اخرين individuels. Mon coup de cœur الصراحة ديال هادو كاملين بسته هو هذا، عرفتي فيه واحد الريحة زوينة. هذا سميتو Chéri Chéri. هانتوما خدمتو اليوم نيت. وصيفطوا لي هذا Cocorico، مازال ما خدمتوش، mais apparemment فيه ريحه ديال الكوك. غنشم ما مسدودش مزيان. فيه ريحه ديال الكوك. وصيفطوا لي هذا اخر واحد Lollipop. هذا غتكون فيه شي ريحه شوية حلوة ديال les bonbons ولا شي حاجة. C'est un peu sucré. و اخر produit صيفطاتو ليا la marque Natura، la gamme Chronos. داير بحال هكا. هادي c'est une lotion tonique، نوريها لكم كي دايرة. Normalement كدير le gel، كتغسل وجهك ب le gel nettoyant وكديرها في قطين وكدوزها على وجهك قبل ما دير la crème hydratante وداكشي. Genre بحال غدير ما ورد ولا شي حاجة كدير هادي. À tester. صراحة عمرني ما جربت هاد النوع ديال les produits، mais تنجربها ونرد عليكم حيت ما نقدرش نعطيكم شي راي وانا مازال ما نجربهاش هاد les produits. Donc voilà، اليوم صابني نحسن النهار اللي باغا نفيلمي ال vlog. طيحت بزطام فيه la carte bancaire وداكشي، mais الحمد لله داكشي خرج مزيان. كنت باغا في الاول نقطع ال vlog ونعاود نصور نهار اخر، mais je me suis dit ça fait partie de ta journée en vrai. حيتاش حنا حياتنا ما فيهاش غير كلشي مزيان، كلشي كيكون مقاد، فهمتي. Et puisque je partage avec vous كلشي، قلت pourquoi pas partager avec vous حتى هاد la journée. Et voilà، غتسمحوا لي بزاف، انا اليوم كنفيلمي الاربع وما عرفتش وقاش غنمونطي الفيديو ونحطها، حيتاش عندي هذا الشهر عامر ب les partiels، امتحانات، vraiment ما قداش نهز راسي منهم. غير غادي نسالي وغنرجع le rythme habituel ديال جوج des vidéos par semaine وداكشي. و كنوعدكم ندير لكم بزاف د les vidéos، نقترح عليكم بزاف د المواضيع جداد، بحال الوصفات الطبيعيه، بحال des vlogs، ندير لكم régulièrement des vlogs حيت طلبتوهم مني بزاف. غنحاول المهم ننوع في les vidéos باش هكا ما تملوش من la chaîne. Et voilà، نتمنى تكون عجبتكم la vidéo، تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه. الا عجبتكم، بزاف ديال les likes، بزاف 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 بزاف، و les commentaires. Vraiment je prends du plaisir انني نحل سميتو نحل يوتيوب ونلقى les commentaires ديالكم، نبدا نجاوب، تنجاوب على كل شيء، اي commentaire كنجاوب عليه. Et voilà، sinon partagez la vidéo مع صحاباتكم، comme ça notre petite famille تكبر. فرحانة بزاف حيتاش تقريبا في عام، تقريبا في le mois 2 غنكمل العام وانا حليت la chaîne. وصلت لدابا 6000 abonnés ولا 5000، المهم تقريبا 6000. فرحانة بزاف وعندي بزاف des objectifs ان شاء الله مازالين ما حققتهمش، باغا نحققهم ensemble. Et voilà، تابوناو وبركوا على داك الجرس. نعاود نقولها لكم، بركوا على الجرس باش يبقاو يوصلوكم، حتى الا كانوا كيوصلوكم دابا les notifications، من بعد ما غاديش يبقاو يوصلوكم. Du coup وركوا على داك الجرس باش هكا à chaque fois نحط une vidéo في le futur توصلكم. Et voilà، تهلاو فراسكم بزاف ونتلاقاو في الفيديو الجايه. Bye bye.